واضح؟ واضح. ايه يا شباب، جينا بعد زمن طويل. لا والله اولت امبارح نشرت فيديو، بس يعني بعد زمن طويل انه اصور منظر حلو. الفيديوهات بعرف الفيديوهات اللي راحت يعني ما كانت مناظر حلوة، ما كانت مناطق حلوة، بس هالمرة يعني تقدروا تقولوا واو. شوفوا، انا هلا على بحيرة جليدية وكلياتها حوالي كلياتهم جبال جليدية، ثلوج، ما شاء الله ما شاء الله. اللي لسه ما عمل سبسكرايب للقناة يعمل الاشتراك بالقناة، وبعدين اعملوا لايك للفيديوهات مشان يعني الفيديوهات شوي شوي تنشهر. انه والله انا بتعب كتير، بروح على مناطق خطرة وبعمل فيديوهات وبتعب كتير. اعملوا. وانت ولك والله شايفك اللي عم تعمل ديسلايك، بس هلا مو مشكلة، يعني رح يجي يوم تعمل لايك كمان. بس يا اخي بدل ما بتعمل ديسلايك اكتب لي رايك بالتعليقات انه تصويري ما حلو، انا ما حلو، ما بعرف احكي شلون. يعني اعمل شي يا اخي، ليش عم تعمل ديسلايك؟ يلا، على كل حال ماني زعلان منك، ها اعمل ديسلايك، يعني هذا انا بحترم الرأي والرأي الاخر. بعدين راح نروح على منطقة كلياتها شلالات، يعني هلا بدي اصور هالمنطقة، بعدين راح نروح على منطقة كلياتها شلالات. أه ما بعرف اذا شلالات متجمدة او الشلالات دايبة، بس يعني راح نروح عليها. المدينة اللي انا ساكن فيها بعيدة من هون حوالي 3 ساعات. المدينة يعني كان الثلج هنيك شبه دايب، بس جينا لهون هاي منطقة كلياتها جبال. يعني سبحان الله، في شمس والدنيا حارة كتير، بس لسه في ثلج، لسه في برد، وهكذا. والله جو رومانسي هون. شي يوم بالصيف بدي اجي لهون وخيم واصور لكم انه كيف الواحد بيخيم هون. تمام تمام اوكي.
حاس حالي انه عايش بالقطب الجنوبي. عجبتكم المناظر؟